ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ اليوم جايب لكم فيديو جديد. اليوم جايب لكم عن في ساحة قتال PvP. هي الساحة مجرد يعني مثلا طلعاني من السيرفر، ندخل مرة ثانية. الساحة وهي انا اقول لكم، ندخل الساحة اللي هي يعني ساحة PvP. هاي شوفوا، flint، أحذية، خوذة، سروال، درع وسيف وجزر. يعني هي هذه هنا. والمواد نفسها. المواد نفسها، انا راح نتقاتل بيها اني واحمد. هاي هذين مستعملات، لا واحدة. هسه هذه flint ناخذ، راح نتجهز. هسه انا في كم فيديو بس ما رحمت، بس ان شاء الله يرحم. الجائزة diamond. ايه، جائزة diamond. هذه الجائزة. أولها ها ها ها. واحد، اثنين، ثلاثة. هذه الجائزة. قلت ها، فزت عليك، اخذت الجائزة. أكثر واحد تبقى عنده جائزة هو الفائز. لا لا، احمد هسه راح ناخذ الجائزة. احمد. ها. مين يضربني؟ كل ما اكلت جزر بنضرب. اخذت الجائزة هسه. لا. ما لا. هستخدم أي أكل. هسه نجرب. نحط خيرات، كتاب الغنايم. يلا قاتل. والله. ما تفيدك ال flint، ما تفيدك، ما تفيدك، ما تفيدك، ما تفيدك. قتلتك. خذ الغراض ضمها هنا. 2-0. اعترف ما تفيدك. صحيح. يلا ابدأ. ثواني، يلا، واحد، اثنين، ثلاثة. ضربته ضربته. يا ليل يا ليل يا ليل، لحق. لا تستخدم mode السرعة، يعتبر غش. غشاش بدون mode سرعة. بدون mode سرعة قلنا. أموت أموت. أموت. موت. لا لا. هدية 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 هدية. الجائزة. هذا. هاي. خذ الهدية. الجائزة بالصندوق؟ ايه خذتها، ما يصير بعد، ما يصير. لا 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 لا، احمد احمد، لا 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 يا اخي، سير سير، تقتل بسرعة. flint، طب ناخذهن. هنسوي 7 game، 7 game. خلي اطفي النار، بس اطفيها. يلا. ابدأ. لحظة، قف قف قف، خليها هي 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 قلباني نص. واحد، اثنين، ثلاثة. بدون mode السرعة، بدون mode السرعة. غشاش. يلا يلا، بعد ما استخدم mode السرعة. أحسن mode mode السرعة، إن شاء الله أسوي لكم شرح عنه. وش نسوي هنا؟ ال diamond هجوم على أحمد. أعطيني إياها، أعطيني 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 diamond. لا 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 لا. ما تقدر تاخذ. ما عندي pickaxe. ما عندك diamond. ما حملت mod 8 time. يلا خل ألحقها، باخذ الأغراض اللي سرقها مني. ما أخذت منك بس ال diamond. عشان ما حد يقرب عن ال diamond. وين 6 minutes؟ flint، حضر لي flint لأن نهايتك قريبة. ما يصير ما يصير ما يصير، قف قف، ما يصير. خلنا heal. واحد، اثنين، ثلاثة. بدون استعمال mode. قتلته. وين تهرب؟ وين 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 هنا؟ بعيدا. وانا محترق، ما في كفاية. ها ها ها. هم الاغراض من حمود. هسه كم وحدة. يلا، هذا كان شرحنا اليوم، ان شاء الله يعجبكم. لا تنسوا ال like والاشتراك وال subscribe.